لكم ديال les parties intimes، هذوك ممكن نزيدو فيه الماء ونخدمو. دائما نمسحو البشرة في ال sens ديالها، دائما نخدمو على عكس الجاذبية بحال هكا باش يتنقى الوجه. لان اللي بغيت نقول لكم قبيلة نسيتو على البكتيريا اللي كتخرج من بعد la cire، من بعد la cire دوك les pores المسام كيتفتحوا، كتحيد منهم الشعرة، كتخرج منهم واحد البكتيريا. هذيك البكتيريا اللي ما عاودناش درنا l'eau micellaire او درنا la lotion او درنا معقم، هذوك البكتيريا كتبقى في الوجه تدير حبوب. خاصكم دائما تردوا البال لهاد القضية. من بعد قبل la cire نعقمو، ومن بعد la cire نعقمو. حنا ما عندناش موديل اللي غنديرو ليه، اللي غنديرو فيه la cire. هادي ما عرفنا غير لصق فيها la cire ولا لا، حيتاش غير مونيكا.